مرحبا شباب، اليوم راح اشرح لكم شلون تسجلون بال ESL للدوري مال tournament مال Modern Combat. اول شغلة راح اعطيكم رابط مع هذا الموقع حتى تسجلون، تسوون حسابين منه عن طريق الفيسبوك او عن طريق الايميل. تجيك رسالة تفعيل للايميل حتى تختار ال password، يعني ما راح تقدر تسجل بدون تأكيد من الايميل. ثاني شغلة، سويت حساب، كملت، تروح على ال command center اللي هي هنا اللي جوا تلقاها هنا، تختار game accounts، Steam add، هنا تدور على Modern Combat 5، تلقاها بالتسلسل الابجدي. شلون تكتب الهاشتاج مالتك؟ تكتب اسمك باللعبة، وراها هاشتاج، الدوشتاج مالتك تكتبه، وتدوس save، راح ينخزن عندك. تمام. ثاني خطوة تسوي team. انا هنا عندي team، بس راح اعلمك شلون تسوي من هم عن طريق ال command center. هاي ال team، register new team، دوس عليها. منها تختار اسم ال team مالتك، وبعدين تقدر تضبط الدوشتاج، التاجات مال ال team مالتك، يعني تختار ال tag ما عدا الاسم وهاي السوالف. وراها تريد تدخل اصدقائك، تدوس منها على ال team، بعد ما هاي تدخل على ال team control center، تنسخ هذا الرابط، تعطي اصدقائك اللي مسجلين بالموقع مكملين مال الدوشتاج، يعني للخطوة الثانية، حتى قبل يدخلون لل team حتى تلعبون مباشرة. منها تقدر تعطي اعضاء، تقدر تسوي هواي اشياء. هاي الشغلة، دوس هنا على ال games، تختار اللعبة. بعد ما دست على ال games تختار اللعبة اللي تريدها، هي Modern Combat. بعد ما دست Modern Combat هنا راح تطلع لك هاي العناوين، انه مال مكتوب هنا iOS او Android، دوس على Android. طبعا نفس الخطوات للايفون iOS. ها هنا راح تلقى بيش ساعة تبدي اللعبة، الساعة ب19، يعني تقريبا ب9، قبل نص ساعة لازم انت حاضر بالموقع حتى تسوي check in. المهم هسه هنا نرجع ال sign up. هاي ال sign up لازم تدني 4 صح. دوس على ال sign up. بعد ما تدوس sign up هنا تحط الصح على مربع وتدوس sign up. طبعا انا هسه سويت sign up بما انه احنا فقط ايفون، فالمهم مو مشكلة. هاي هنا مكتوب لك الوقت، ايش وقت قبل نص ساعة هنا حتى تدوس check in. بعد ما تدوس check in حتى يتأكدون انه انت راح تشارك، يعني موجود وما ينضربون بوي. بعد ما كملت هاي كلها ومنها دوس على ال teams، راح يطلعوا لك التيمات اللي مشاركة، يعني منو راح يلعب ضد منو، يعني انت فرقتك ضد منو. بعد ما تكمل تطلع لك فرقتك. هنا هاي ال matches هاي رصاصية، ال admin مال ال tournament والمضيف راح يدخلوك بغرفة ويا هذا اللي ضدك، يعني والفرقة اللي ضدك اللي دا او اعضاء، مو مشكلة. تتفقون على password، تسوون يعني غرفة خاصة بكم وتلعبون وتصورون حتى خاف اكو اخطاء. وما كملت تدوس هنا على ال practice، تدوس صور فوزك هنا او اي مشكلة، يعني خطأ انت ما عجبك، يعني مو ما عجبك، الخطأ اللي صارت مو من ضمن القوانين، دزها هنا حتى يطردون الفرقة او يصعدوك وتفوز، يعني اذا انت فايز. شنو الممنوع؟ اهم شي دني الباراجون والفئة، هاي الخرائط اللي تقدر تستخدمها. وهاي هنا تقدر تقرأ القوانين. الرابط راح احط لكم اياه بالشرح مال الفيديو.